السلبية التي نراها أحيانا من البعض. أنا يهمني أنا أترقب، بس أنا جزء من المؤسسة. أنا مو دوري بس إني أنا قاعد بالمكتب وأسوي أبحاثي عشان أترقب عشان أصير أستاذ مشاريع وأستاذ وكذا. لا، أنا لي دور أكبر من هيك، لي دور لمسؤولية تجاه المجتمع. لازم يكون لي دور أتعاون مع زملائي في الارتقاء بمستوى الكلية من خلال تقديم خبراتي، تقديم المشاركة في اللجان. نحن واجبات رئيس القسم، كلكم استلمتوا فلاش فيها اللوائح اللي تخصكم كرئيس القسم. في أحد ما استلم الفلاش؟ رؤساء الأقسام الكل استلم؟ داخل الفولدر كان في فلاش. أنا كنت أتمنى يوم استلمت الدفتر كان أحد يقول لي دكتورة هذه اللوائح داخل. ما لقينا هذه اللوائح، جمعناها، احنا حرصنا على تجميعها في القطاع ان احنا نحطها بين ايديكم. في لوائح ثانيه رح تطلع بعد ما تقر نبدلها لكم، لكن هذه اللوائح اللي تحتاجونها الان وهي موجوده في الفلاش. عندكم واجبات طبعا تجاه جوانب الاداريه فيما يتعلق بالعمل بالقسم العلمي، وهناك واجبات تتعلق باللجان اللي موجودة في القسم العلمي. ورجاء عندنا كثير من الملاحظات، كثير من الشكاوي، كثير من الأمور التي فيما يتعلق باللجان، لجان القسم العلمي ولجان الكلية. في مقولة خاطئة من القسم العلمي فيها لجان سيادية. ما في شيء اسمه لجان سيادية، شيء هو خاص. ما في لجان سيادية، كل اللجان لها نفس الأهمية بالنسبة لإدارة المسؤولية. أكثر اللجان اللي تأتينا عليهم ملاحظات لجان البعثات، لجان الترقيات، ولجان التعيينات. فحرصوا على أن نخفف من الملاحظات الشكاوي اللي توصلنا إحنا كقطاع على هذه اللجان. شو اللي احنا نبيه؟ أي كفة نبيه تتأرجح في إدارة العمل التسويقي. نبي تطبيق اللوائح ولا نبي تطبيق أخرى؟ ما سمع. أخرى؟ أخرى تدخل فيها أشياء كثيرة. تدخل فيها الواسطة، تدخل فيها المزاجية، تدخل فيها أحيانا اتخاذ قرار بدون علم، يعني نظرا لجهل الشخص المتخذ القرار. المعلومة وصلت تماما أخرى. يعني أنا أتمنى أن هذه الكفة هي تكون كفة العمل الأقسام. ما نبي نتساوى. لا تساوى خلي كفة الأراء هي الفيصل. لأن بالنهاية لما يجي عملاء التدريس ويشتكي يقول فلان وقف أوراق ترقيتي، بقول له أرجع للمالكة نحيلها منها. قال والله أنا أتظلم من تعديل وضعي، يقول له نرجع للمالكة. خلينا نشتغل، خلينا نكون لاحقين. شو اللي يمنعنا أن يقولون إحنا لاحقين؟ بالعكس أحسن لنا، بدل ما يقولون إحنا نرضى لعوامل أخرى مؤثرة في اتخاذها. طبعا تتمة أعمالكم أو الأدوار المختلفة اللي أنتم تكونوا فيها كرئاسة قسم. هناك واجبات فيما يتعلق بالبرامج التعليمية، وأتمنى أن هذه تدخل بالأولويات التي عليها للأقسام العلمية. كلية من الكليات برنامجها يرجع إلى عام 1990. ألف سنة عليك شهرين. أتمنى أن هذا تكون أحد أولويات المحطة، لأن بالفعل هي أولوية بإصلاح
في مناهج تقدر تعد أشياء كثيرة فيما يتعلق بدراسة المستوى الخريجي وتطوير الثاني. أتمنى أن ما أكون أطول عليكم إذا بديت تقولون لي. هو راح يكون في بعد شوي في فيديو وبعدين عندكم في المجال. لا سووا اختبار للذاكرة. كلية بالفعل أنا أشكرهم للتربية الأساسية فيما يتعلق بالموسم الثقافي والأنشطة الثقافية. كلية التربية الأساسية جبارة في الأنشطة الثقافية. أكثر كلية قاعدة تبرز دور الهيئة في للمجتمع الخارجي من خلال الأنشطة الفعالية في كلية التربية الأساسية. أتمنى أن بقية الكليات أيضا يكون لهم دور مساهم في هذا المجال. People say you have to have a lot of passion for what you're doing, and it's totally true. The reason is because it's so hard that if you don't, any rational person would give up. It's really hard, and you have to do it over a sustained period of time. So if you don't love it, if you're not having fun doing it, and you don't really love it, you're going to give up. And that's what happens to most people, actually. If you really look at the ones that ended up being successful, unquote, in the eyes of society, and the ones that didn't. Oftentimes, it's the ones that are successful love what they did so they can persevere when it got really tough. And the ones that didn't love it quit because they're sane, right? Who would want to put up with this stuff if you don't love it? So it's a lot of hard work, and it's a lot of worrying constantly. And if you don't love it, you're going to fail. So you got to love it. You got to have passion. And I think that's the high order bit. The second thing is you've got to be a really good talent scout, because no matter how smart you are, you need a team of great people, and you've got to figure out how to size people up fairly quickly, make decisions without knowing people too well, and hire them, and see how you do, and refine your intuition, and be able to help build an organization that can eventually just build itself. Because you need great people around you. أتمنى أن صوت الرسالة اللي توصل. أهم شيء نتكلم عنه should love it. تحب العمل اللي قاعد تسويه. إذا أنت موجود بالعمل تحبه راح تبدع فيه. إذا أنت ما تحبه كل الأشياء الثانية ما بتفيد. صوت الرافضين بريف. شجاعة. شجاعة مو يعني أنه شجاعة to be brave in making your decisions, brave in decision making, brave in تقول نعم إذا كان الرأي يتطلب إلى نعم، أو تقول لا إذا الرأي يتطلب إلى لا، إصرار على رأيك إذا ترى أن الرأي هذا هو السلبي. تفاؤل في العمل. لا يفوشكم إحباط. تفاؤل في العمل مطلوب. فعبد الله يضحك لأنه يدري أن احنا نصاب بإحباطات عمل بصورة مستمرة. احنا نبي أن تكون أوبتيمستيك، إن احنا نقدر نغير، نقدر نسوي شيء خلال فترة، حتى وإن كانت هناك نوع من المعارضة. في النهاية أنت راح تكتشف مهارات أعضاء التدريس زملائك، الفريق اللي موجود، راح تلقى من يؤيدك في عملك. مو بالضرورة أن القسم اللي فيه 60 و70 عضو هيئة التدريس 70 واحد راح يكون مؤيد لتوجهات التطوير. راح تلقى ريزيستنس، راح تلقى مقاومة، لكن الجانب الآخر راح تلقى أيضا هناك من يعمل نريد الكفاءة، عمل بي efficient، كفاءة، حب العمل، اكتشاف المهارات في الفريق اللي حواليك، وأيضا التعاون مع فريق العمل. تيم وورك. اكسب زملائك اللي حواليك. تيم وورك. أنتم بالنسبة لي أنتم فريق العمل مالي. You are my team. هذا السبب اللي احنا جمعناكم. نبي عمل جماعي لتحقيق أهداف المؤسسة. فقط لا غير. هذا اللي احنا نبي. هذه
صفات رئيس القسم، ما نبي صفات أخرى ما نقول هو موجود بالفطرة ولا هو خبراته مكتسبة ولا هو قائد ناجح ولا كذا. نريد أن نعمل من واقع الصفات هذه. أهم شيء نركز على حب العمل اللي بين يدينا، ونركز على اكتشاف المهارات وقدرات زملائنا. كلكم عندكم إمكانات وقدرات كثيرة تقدرون تستغلونها. خير الناس منظر معقول الآخرين إلى أهله. إلينا الآن بمعنى سنوات الخبرة لكل واحد فيكم عنده راح نطلع حصيلة متميزة نقدر ندير فيها العمل المرحلة القادمة إن شاء الله بطريقة صحيحة. هذا كان ستيف جوبز شركة أبل. هذا اللي قلنا الحين حق اللقاء الثاني دكتور. هذا كان يعني فيديو مختصر وأكثر واحد كان concise to the point اللي كان ممكن أنا أعرضه في اللقاء هذا. ناخذ فيديو ثاني وبعدها راح نختم. Conflict happens everywhere. At home, with your parents, siblings, kids, at work with coworkers or bosses, on Facebook. We all deal with conflict from the little arguments or disagreements to screaming, office supply throwing fights that cause severe stress. And unless you work alone in a cave, which is not likely, conflict will affect your work at some time or another. In the U.S., conflict is estimated to cost employers well over $1 billion every year. Conflict happens everywhere, however. It's completely natural. It's the result of miscommunication, differences in opinion or perspective, different objectives, or limited resources. So if we can't completely avoid conflict in our lives, how do we make the best of these inevitable situations? By being more aware. First, everyone is different. No two individuals are exactly alike. Even those genetically identical twins that look exactly alike won't have the same thoughts, feelings, personality traits, and more. Knowing this is the first step to taming that big scary monster that is conflict. Second, though everyone is different, there's a pattern to how most people typically handle conflict. This is called your conflict handling mode or conflict resolution style. There's a tool called the TKI, the Thomas Cohen Conflict Mode Instrument, that illustrates these 5 conflict resolution styles in detail. Every conflict resolution style has different degrees of assertiveness and cooperativeness. In other words, how much you're trying to satisfy your own concerns and how much you're trying to satisfy your teammates' concerns. You can map out these 5 styles: competing, collaborating, compromising, avoiding, and accommodating based on degrees of assertiveness and cooperativeness. None of the styles are better than any other. They are just different. Third, know your style. Though we all use different styles at different times, most people typically have 1 or 2 styles that they use most of the time. From a combination of personality, nature, upbringing, culture, work environment, and the dozens of different variations that make you who you are, you have learned that 1 or 2 of these styles are the most comfortable for you. Being aware of how you act when in conflict will help you along your journey to mastering the conflict monster. Fourth, learn the other styles and how to use them. Some conflict styles are better used than others for different situations. Maybe your natural conflict resolution style is collaborating, but in a work situation, your project involving multiple other departments is on a tight deadline and you don't have time to sit down with every person on the team to discuss every idea they have for the best way to finish the project. If you know what the other conflict handling styles are and which works best for situations with certain qualities, you can wisely choose to flex your own style to best fit the situation. أبرز المشاكل اللي تحصل في القسم العلمي سبب ضعف التواصل بين أعضاء التدريس رئيس القسم أو رئيس القسم واللجان أو أعضاء التدريس مع بعضهم. communication miscommunication دائما المشاكل تحصل بسبب ضعف التواصل أو الاختلاف في اختلاف الآراء.
كلنا احنا جايين من مدارس مختلفة، في ناس جايين مدارس أمريكية، ناس جايين من النظام البريطاني، ناس جايين من النظام السعودي، ناس جايين من مدارس عربية. اختلاف الخلفية العلمية يؤدي إلى اختلاف الآراء. كل واحد مسؤول من المدرسة اللي جايبها، يؤثر عليه في اتخاذ الرأي واتخاذ القرار. اختلاف الآراء اللي موجودة، اختلاف وجهات النظر حول المواضيع المختلفة، وأيضا نقص الموارد. نقص الموارد الآن نشوفها توصلنا بشكل غير طبيعي فيما يتعلق بالصيف. عارفين أن الميزانية خفضت فصل دراسي ثاني وأثر على الصيفي، والله يعين العملاء شلون يقدرون هم يكيفون المبالغ اللي رصدت للصيفي لتلبية احتياجاتهم الأغراض الأساسية. لكن هذه بعض أسباب الخلاف اللي موجودة وقائمة في الأقسام العلمية قامت تكون أسباب. كيف خلافاتنا؟ طبعا هذا نتكلم عنه بالشريط في أفلام كثيرة. احنا أخذنا TKI لأن هي كانت أنسب شيء، لأن هي تتطرق للاختلافات بين الناس عن طريق الوعي والإدراك، لأن الناس تختلف في آرائهم. حتى التوائم ما يتشابهون في آرائهم ولا يتفقوا في آرائهم. حتى التوائم في الدراسات أنهم مختلفين في قناعاتهم. ثلاث أساليب التعامل مع الخلاف. كيف نتعامل مع الخلاف؟ هل نتعامل بالتنافس، تعاون، المساومة، التجنب أو الاحتمال؟ وكل مشكلة لها أسلوبها الخاص، احنا ما راح ندخل فيها الآن كحل المشاكل. ما هو أفضل أسلوب يعيني أنا على حل الخلاف؟ كيف أنا أتعامل مع الخلاف؟ إذا أنا شفت زميلي مقصر مطور قدامي شو أسوي؟ أرد أحاكي نفس التون؟ لا ترفع صوتك. صارت تجربة شخصانية في التعامل. هل هو هذا الحل الأمثل؟ كل موقف له حله، ولا أنهده وأروح عنه وبعدين أصبر أقول لا إيش حقك تدري تعطي ظهرك. هذا اللي إحنا راح نتكلم عنه. حاجتك التعرف على أسلوبك المفضل في الخلاف، تبتعد عن الخلاف، خلي الموضوع فترة يبرد، تترك ما هو الحل الأفضل. حاجتك تعمل أساليب أخرى لحل الخلاف. أسلوب واحد ما تمشي مع جميع المواقف. لازم دائما يكون أكثر من أسلوب في حل الخلاف. وهذا أنا أعتقد الconflict resolution هذه أحد الأشياء اللي تحتاجونها. أنا من واقع تقييم كرؤساء أقسام نحن نشتغل عليها بحيث أنه يتم التعامل مع الخلاف بطريقة علمية واحتواء المشاكل. في اللقاء المقبل تعالى كلام اللي كتبتوه نستعرضه معكم بكل صراحة وبكل شفافية. الملاحظات اللياتنا شنو كانت الوجود، الاتفاق على أولوية العمل والمرحلة القادمة. المرة الجاية ما راح يكون ليكتشر ستايل للحين، المرة الجاية راح يكون وركشوب ستايل. يصير وركشوب جلسة عمل راح ناخذ اليوم فيها نبني كمان إلى الساعة 1 أو الساعة 2، بس ما نطلع إلا وإحنا بيدنا ورقة تنفيذية إن شاء الله. حدد لنا مسار العمل اللي راح نبني فيه اعتبارا من سبتمبر 2015 بإذن الله. وضع خطة عمل تنفيذية، وأيضا النظر في مقترحات أخرى قد تكون نستعرضها وقد بناء على الملاحظات اللياتنا أو أشياء أخرى تأتي من مرحلة العمل. المرحلة الجاية راح نشتغل مع رؤساء أقسام جدد ورؤساء أقسام قدامى على وشك أن تنتهي فترتهم، أو قد تكون فترتهم خلصت الآن أن أنتم حليتوا بحلهم. هذول يعتبرون أهم خدمة بالنسبة لنا، عاصروا القسم لمدة 4 سنوات. أنا متأكدة أن 4 سنوات من العمل يستطيع أن يقدم لنا شيء نقدر ننفذه معنا في المرحلة. شكرا على حسن استماعكم، واعتذر منكم على الاستطالة، لكن كنت أنا أحب أن اللقاء الأول يكون لقاء موجه بدل ما أنه يكون لقاء عام. كلنا قاعدين نشتغل من أجل أداء التمييز مكتبي، قالوا مكتبي مكتبنا مفتوح لكم كلكم
على مدار الساعة. احنا موجودين من الساعة 8 حتى الساعة 2، ما راح أقعد من الحين ورايح للساعة 5. من 2 لل5 هذا حقي أنا بروحي مع موظفيني، مو عشان استطلاع مراجعين، لكن احنا موجودين يوميا. كل يوم اثنين هو يوم مفتوح، وحتى أعضاء التدريس الإداريين أي أحد عنده أي ملاحظة أي رسالة يوصل لها يوم الاثنين من كل أسبوع هو يوم مفتوح في الاستطلاع. ودي أنا أقدم شكرا جزيلا طبعا، شكرا لحسن استماعكم. ودي أقدم الشكر لأسرة المكتب اللي قاعد يشتغل ليل نهار. حقيقة أنا استلمت المكتب ب8 موظفات، أول ما خليت 4 مشوا، صفيت أنا 4، الآن عندي 16 موظف، 16 إداري يعمل بالمكتب، يعني بالفعل يشتغل مخليه الحد. طبعا ما قاعد أتكلم عن المساعدين عشان لا يكون الدكتورات تمدح الفريق اللي معها، بس بالفعل الفريق الإداري بالمكتب قاعد يعمل بكل ما أوتي من قوة ومن جهد حتى يسهل العمل وينظم العمل. وراح تنحط أسمائهم على موقع الغطاء بس نخلص منه، بحيث أن أي استفسار عندكم ممكن تتواصلون معهم بصورة مباشرة. وبعض منهم موجود هنا، لكن مثلا راح تنظر الموظفة بالاسم هي مسؤولة عن ترقيات، عندكم استفسار عن ترقيات وقسم الاتصالات تتصلون عن الموظفة مباشرة. لا نريد المركزية في العمل، ما من اتصالات هي على المكتب تستفسرون. احنا يوم اللي نترك احنا نمشي، نترك المكان هذا ونترك العمل ورانا. العمل هو اللي يبقى، فبالتالي هناك فريق عمل هو يدير العمل. الموظفين الموجودين كلهم سوبر ستارز، كلهم قاعدين يشتغلون، وحتى ما تمشي لهم مكافآت بعد الدوام ولا يمشي لهم اي شيء، قاعدين يشتغلون حبا في العمل اللي هم قاعدين يأدونه، واتمنى انهم يستمرون في حب العمل هذا. وما زال المكتب محتاج ل4 موظفين، فإذا عندكم أحد متميز من الكليات دزوا لنا إياه عشان يشتغلون مكتب كامل طاقة. شكرا جزيلا، ونلتقي إن شاء الله في لقاءات ثانية. اللي عنده سؤال أنا ما عندي مانع. في نقاط الدكتور طرحتوها في السلايد، بس عندي سؤال عليها، اللي هي بعض الأحيان في قضية تعديل المناهج ما في آلية مرنة لتعديل المناهج، وطريقة التغيير الحالية للمنهج تأخذ وقت ويعني جهد طويل تخلي الواحد مرات يراجع نفسه هل أعدل المنهج ولا لا، فيصير جهود فردية لأعضاء هيئة التدريس في تعديل مذكراتهم دون إطلاق. فهذه أنا أظن أنه حلو من القطاع ينظر. هل التأخير بالكلية ولا التأخير بالهيئة؟ وين التأخير اللي قاعد يصير؟ يعني خلنا احنا عشان قبل ما نقول شنو الحل لازم نعرف اصل المشكلة، المشكلة وين تكمن؟ تكمن بالقسم العلمي؟ تكمن بالكلية ولا تكمن عندنا؟ احنا كشؤون علمية أمانة أنا حريصة أن المواضيع اللي تجينا بسبتمبر ما يصير شهر 5 إلا احنا غطينا جميع المواضيع، ما في مواضيع قاعدة تروح السنة اللي بعدها. احنا كشؤون علمية، لكن نعم يحصل تأخير. يعني أحد الأشياء اللي احنا ناقشناها يمكن التنفيذية هي قضية تبعية مركز تطوير المناهج. يعني هو حاليا يتبع قطاع التخطيط والمتابعة. هل من الصحيح أن تطوير المناهج يتبع التخطيط؟ احنا طلبنا التنفيذية أن يعاد النظر في قضية تبعيته، مو انتقاص من حق التخطيط، بالعكس التخطيط له دور كبير في إدارة المؤسسة، ولكن تطوير المناهج جانب فني يعمل فيه أعضاء التدريس اللي هم أهل الاختصاص، فطلبنا أنه يعاد النظر فيه بحيث أنه يكون هناك تطوير مناهج خاص بالكليات وتطوير مناهج خاص بالتدريب، لأن التدريب هو مسؤول عن مناهجه، وممكن مركز تطوير المناهج اللي يتابع الجزئية الإدارية أما يتولون فيما يتعلق مثلا يبون مخابرات خارجية يبون كذا، ممكن يصير مركزية في العمل في الناحية هذه، لكن خلينا احنا نسرع البروسس. نعم هناك بطء كبير في الهيئة في كثير من الإجراءات.